بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا واحد لوغلوج، يعني تايمر، يعني مع كونتاكسور انيبولار. يعني هذا كونتاكسور، يعني هنا باش نوضحها سميتها. هنا عندنا لاطير غيجي اللي هو بالخضر، وغيمشي الموتور. هذا راه موتور مونوفازي، ال فاز يدخل الديجانكتور، من الديجانكتور غيدخل الديجانكتور ديفيرونسيال، وغيمشي غيجي غيدخل لهذا البورني هذا الكونتاكتور، ومن الكونتاكتور ال غيمشي للموتور. ومن هنا فين غيمشي فاز؟ غيمشي لهاد ام هاهي، شتيها؟ هما داير لك هنا، شتيها؟ هاد ام ام هاي لاليمونطاسيون، شتيها؟ هما داير لك ام هنا، يعني الفاز النوتر غيمشي اليمونتي التايمر. النوتر ان غيدخل الديجانكتور، من الديجانكتور غيدخل الديجانكتور زرق ديفيرونسيال. ومن هنا لابوبين، شتيها لحد لاشانت ا2 ديال النوتر. ومن هنا لاليمونطاسيون. هاد لورلوج فيها لاليمونطاسيون ديال النوتر وديال الفاز هنايا، هاهي شتيها هما ديالك ام، فين بالك ام؟ ها النوتر، ها الفاز. الفاز هو هذا، بحال هنا. ومن هنا قلنا النوتر غيدخل من هنا ويخرج، يدخل من الديجاكتور ديفيرونسيال ويجي ويدخل الكونتاكتور، من الكونتاكتور لهنايا ا2 البوبينه. ومن هنا لاليمونطاسيون ديال التايمر. ومن هنا راه يخرج لكم من هنا، من هاد البلاصه هادي ان النوتر باش اليمونطي هاد سميتها، هاد الموتور مونوفازي. ومن هاد البورني هذا ديال التايمر هاهو، عفوا احمر، هاهو غيمشي ل يعني غيمشي للبوبينه ديال الكونتاكتور. غنعاودها الثاني. عندنا هنايا لاطير غيجي غيمشي للموتور، فاز ال غيدخل الديجاكتور اللي هو الكحل، ومن الديجاكتور غيدخل ديجاكتور ديفيرونسيال. ومن هنا غيدخل من هنا من الكونتاكتور، من الكونتاكتور غيمشي للموتور. ومن هنا غيمشي اليمونتي الفاز، اليمونتي غيغدي التايمر ياك. النوتر غيدخل من هنا اللي هو ان ديجاكتور، من ديجاكتور ديفيرونسيال. ومن هنا غيدخل الكونتاكتور وغيتشانت هنايا، غيعطي يعني النوتر ا2 البوبينه. ومن هنا غياليمونتي النوتر ديال لورلوج بروغرام تايمر. ومن هنا غيخرج هاهو النوتر، يعني المفهوم من هنا راه ملي كيدخل بحال هكا راه كيخرج من هنا نفس بحال سميتو. ومن هنا غيعطي ا2، ومن ا2 لاليمونطاسيون هنايا. وهذا الحمر هذا غيمشي ا1 البوبينه ا1 ديال الكونتاكتور. هذا راه كونتاكتور انيبولار، راه وريتو لكم في داك الشيء اخرى. Ici, nous avons la terre va directement sur le moteur monophasé. Le L, le phase, le noir, elle va rentrer dans le déjuncteur et va sortir, il va rentrer dans le déjuncteur différentiel et il va rentrer et sortir vers le moteur. Ensuite, et elle va l'alimentation de l'horloge, le timer. On a ici le neutre avec le bleu. Le bleu, le neutre, va dans le déjuncteur et va sortir des disjoncteurs différentiels. Ensuite, il va rentrer le neutre. Il va sortir des contacteurs N, ça veut dire le neutre monophasé. Ensuite, il y a une chaîne ici. Cette chaîne alimente la bobine A2. Ensuite, il va alimenter le neutre de timer. Ensuite, de ce bornier-là de l'horloge au timer va sortir un retour et elle va alimenter la bobine A1, la bobine de contacteur A1.
Voilà, M, ça veut dire l'alimentation de cette horloge. Voilà l'alimentation. Voilà le neutre et voilà le phase. Et voilà le retour qui va sur le A1. La bobine des phases des contacteurs. يعني مفهومة هذه. يعني مفهوم دابا. يعني هاد التايمر هادي كتشوف انت اشنو بغيتي. مثلا هاد الموتور شحال يخدم، فهمتي؟ شحال يخدم. بغيتي 10 دقائق، بغيتي هدر فيها بزاف، فهمتي؟ مونوفازي هذا راه 220. وهاد فين تبان لك هاد ام راه في الفازون نوتر، ام في التايمر راه فازون نوتر. مفهومه دابا. هذا ديجانكتور، هذا ديجانكتور ديفيرونسيال، هذا كونتاكتور انيبولار، هذا كونتاكتور انيبولار، كونتاكتور انيبولار. هنايا المونوفازي هنا ال و ان يعني. وهنايا التايمر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعيد شوي. بعيد مزيان دابا. خصك تقرب. ها دابا 7 سيجل ياك. والله صافي.